صباح الخير عليكم واهلا وسهلا بكل زوار قناتي. حلقة النهاردة بإذن الله، بما اني شكلي كده داخلة على دور برد محترم فقررت النهاردة بإذن الله هشارككم بحاجة كده من الطب الشعبي القديم. حاجة كانت دايما والدتي بتعملها لنا وانا بعملها لولادي دايما في الشتاء. بس انا هستفتح بيها الشتاء السنة دي، يعني اول مرة هعملها الشتاء دوت. السنة دي يعني حاجة بجد مفعولها، والله العظيم قسما بالله العظيم لو اقولك مفعولها جميل قد ايه لا تقولي لي بقى لا بنادول ولا ابيمول ولا اي حاجة تانية خالص. والجميل والمميز فيها ان هي ما فيهاش اي اعراض جانبية، ومناسبة للصغيرين قبل الكبار، تقدري تديها لاي سن ولاي حد، بس طبعا مش اقل من 3 سنين يفضل، عشان ممكن تعمل شوية اسهال. طيب عشان انا مش هرغي كتير، عشان انا اصلا يعني مش قادرة اتكلم. نخش على الوصفة على طول. المكونات اللي احنا محتاجينها: معلقة كبيرة عسل، الطبق شوية بس عشان المكونات تبان. معلقة كبيرة عسل، نص كوباية سمسم مطحون، نص ليمونة، معلقة كبيرة زيت حبة البركة او زيت الحبة السوداء. تمام. هنا عندي في طبق انا هحط المكونات بتاعتي. معلقة. هحط المكونات بتاعتي، هبدأ الاول بالزيت. لو اقولك قد ايه دي مفيدة وبتدي حيوية ونشاط وطاقة مش هتصدقيني، جميلة جدا جدا جدا. معلقة، لا تقريبا معلقة. معلقة زيت حبة البركة او زيت الحبة السوداء. نصيحة بقى عن تجارب سابقة قبل كده بقت كلها بالفشل: ما تحاوليش انك تزودي في الزيت مثلا، طبعا في مفعول زيادة او اكتر، عشان هيبقى طعمه منفر بالنسبة للاطفال، وفي نفس الوقت ممكن يعمل اسهال. تمام. والعسل نفس الحكاية عشان ما يبقاش محلون قوي. وهحط النص ليمونة. بجد رهيبة رهيبة، بتدي طاقة وحيوية وبتنشط التركيز لا بجد هتحسي بمفعول جامد قوي معاها. هقلب الاول الزيت مع الليمون مع الليمون والعسل. حتى هي كمان ما الخواص بتاعتها، بصي حتى مكتوب كمان في الورقه. للاسف الشديد انا ما بحبش الحاجات المعلبه دي، بس للاسف الشديد انا يعني رحت السرجه سالت ما كانش فيه زيت حبه البركه خام خالص، فاضطريت انا اجيب الحاجات المعلبه ديت. بصي مكتوب ايه الخواص: دواعي الاستعمال: تقويه جهاز المناعه وزياده حيويه الجسم، منشط ومقوي عام وفاتح للشهيه، خدي بالك فاتح للشهيه، علاج الكحه والربو الشعبي وامراض الصدر والمعده. شايفين؟ يغذي ويقوي الشعر ويمنع التساقط. ما جربتهاش دي قبل كده الصراحه، هبقى اجرب واقول لكم. واخلطهم على بعض كويس واتاكد ان هم اتخلطوا. فبقولك ما تحاوليش انك تزودي كميه العسل او بعدين بفركها كويس جدا. اسفه، بجد داخلين على دور برضو محترم. بعملها لولادي دايما في الشتا وطعمها جميل جدا، بيحبوها جدا. ولو ولادك سالوكي ايه دي يا ماما، يعني زي ما ولادي كانوا بيسالوني قبل كده لما ابتديت اعملها، قول لهم ده دواء بس طعمه حلو. مش انتوا ما بتحبوش الدواء اللي طعمه وحش؟ ده دواء بس طعمه حلو. جمعها كده على بعضها. هي كده بقت تمام عندي. باخد واحدة واحدة صغننة كده، يعني في حجم البندقة كده، يعني زي ما تقولي كده بتدي معلقة صغيرة، معلقة دواء صغيرة، واكورها كده حاجات بسيطة. وعندي هنا شوية نشا او كورن فلاور للتغليف، بس عشان يعني ما تلزقش. ببدأ ارصها في طبق. ونصيحة اخوية، يعني ما تحاوليش انك تلفيها في ورق ألمونيوم او ورق القصدير او الورق الفويل دوت، عشان فيها ليمون. وزي ما احنا عارفين طبعا النت ما خلاش حد مش عارف حاجة، النت خلانا كلنا مثقفين وزي الفل. الألمونيوم او الفويل بيتفاعل مع الاحماض اللي هي الليمون
والطماطم والكلام ده كله بيتفاعل معاه وينتج عنه مادة شديدة السمية بتسبب لا قدر الله اورام سرطانية. فانصحك ما تلفوش في فويل. انا شخصيا ما بلفوش في اي حاجة، يعني انا بعمله كور كده وبحطه جنب بعضه وبرصه في التلاجة، وبدي لولادي كل يوم واحدة على الريق، بدي كل يوم لولادي واحدة على الريق قبل ما يروحوا المدرسة. وبصي مش هرغي كتير، لاحظي انتي بقى بنفسك الفرق وادعيلي. بس بتكوريه كده كور صغننة وبتغطيه في حاجة بتحطيه في التلاجة، ولما بيقعد في التلاجة بيمسك في بعضه وبيبقى جميل جدا وبيتاكل كده. بسم الله الشفا العافية. بسم الله الشفا. بتاكليها كده على الريق جميلة جدا، بالشفا بإذن الله. واشوفكم في فيديو جديد بإذن الله. سلام عليكم.